إلى هنا وتنتهي الأحزان، الله رزقنا الصبر والسلوان. إلى هنا وتنتهي الأحزان، الله رزقنا الصبر والسلوان، إكراما الذكرى الفقيد الراحل. هيا بنا يا قوم للبنيان، مسيرة عز الرجال أنقاهم مخلده وأكبر من النسيان، تعب وسلم رايته هيثمنا وتالشجاع يسابق الفرسان. خطابه التاريخي المتكامل لون طموح الشعب بالألوان، دعم الشباب، الرؤية، الكفاءة، الابتكار، العدل في الميزان. دعم الشباب، الرؤية، الكفاءة، الابتكار، العدل في الميزان. تنويع مصادر دخلنا لأنه ما فيه أغنى من وطن عمان، وإحنا معاه نساهم بتفاني ولا تخلفنا عن الركبان. سلطاننا هيثم اسم ومسمى، طير انكفخ وعزومه الجنحان، سر للعلا مولاي نحن رجالك ما بيننا متخاذل خوان. سر للعلا مولاي نحن رجالك ما بيننا متخاذل خوان، مسيرة النهضة معك نكملها تحت امرك الاسطول يا ربان. عمان تلعب دورها التاريخي ولا تتخلى عنه مهما كان، تقريب وجهات النظر ديدنها تمطر سلام وتخمد النيران. اللي صادقنا رفعنا قدره حن نجزي الإحسان بالإحسان، واللي عادينا يوادع أهله ويخلص أموره مع الدفان. جات القصيدة من شعور الشاعر كتاب ويبين من العنوان، الشعر ديوان العرب من أول، الشعر ديوان العرب من أول لا شك، والشاعر فصيحة لسان إما صدح على المنابر كأنه مؤذن ما قام للأذان. كل يساهم في مجال إبداعه والله يعز عمان والسلطان، كل يساهم في مجال إبداعه والله يعز عمان والسلطان. الله الله.